السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. نتمنى يلقاكم في احسن الظروف والاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بسبوسه بالكريمه اللي كتجي رائعة وتجي لذيذة بزاف. نتمنى انكم تجربوها. المقادير اللي هي نخوي عليها هذيك الكريمة وغادي ندخلها للفران. النار من الفوق ديالها، غادي نطفيو النار من الاسفل ونخليو النار شاعله من الفوق حتى تنشف لنا الطبقة تاع الكريمة. من بعد ما نشفت الطبقة نتاع الكريمة غادي نضيف الطبقة الثالثة ديال الخليط ديال السميد ديال البسبوسه، وغادي نحاول انني نسرحو فوق من الكريمة وغادي نرجعها للفران طيب، النار من الفوق فقط حتى تنشف وتحمر لينا من الوجه ديالها. هذه هي البسبوسه ديالنا بعد ما خرجتها من الفرن. هانتوما كتشوفوا غادي نجيب هذاك ال sirop اللي وجدناه في الاول وغادي نسقيها به وهي مازال سخونة باش تشرب لنا مزيان. صافي غادي نسقيها بال sirop، غادي نخليها حتى تبرد مزيان عاد نزينها. بالنسبة للتزيين كيبقى اختياري، يعني زينوا بداكشي اللي متوفر عندكم في الدار. انا غادي نزينها فقط شوية ديال الكوك.